اوبا الخروف. ايوم ايوه يرقص تك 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 تك. يا سلام، يلا روح روح روح، بعدين برا مشان فهمتوا علي شو رح نعمل فيه حبيبي والله. هلو طيبين، كيفكم؟ ان شاء الله بخير، ان شاء الله كل شيء والله يسعد لي اياكم يا احلى ناس. كما ترون اليوم نزل عندنا حدث جديد، skin العيد ورقصة الخروف العيد، okay. ونفس الوقت عندنا هون sniper خفيف لطيف، okay. رح نحاول نحرق الحدث ونشوف مع بعض شو شلون وضع معلم. قبل كل شيء طيبين لا تنسونا بزر like و share ومشاركة وكل الاشياء الحلوة تجي منكم بلوز، okay. خلينا نشوف بلش الحرق يا شباب، اول 10 لفات لنشوف. Let's go man. Okay طبعا هون انا شفت انه لازمنا كثير توكنات، 400. حلو okay let's go man. ايوه ايوه يا جميل. حلو، جمعنا تقريبا 15 token، لازمنا 400 550 token. يلا طير. ايوه يا جميل، يلا بدنا شيء 10 token. اوه حلوة، 5 token و2 token بنفس الوقت، حلوة هدول معلم. السلام عليك. 70، والله وصلنا 70 بسرعة. حلو، بدنا 10 token. ايوه وين صرنا هون معلم؟ ايوه يا جميل، ايوه ايوه يا جميل، لم تزبط معنا. اللي بعده 118. حلو، هون نظبط المايك. ايوه كمان كمان لم تزبط معنا. يا اخي شو الحظ التعبان يا شباب؟ ليش هيك الحظ التعبان يا جدك؟ تمام، وهيك صار عندنا 105 155 ما بل 155 يا جدك. حط like. يلا يا جميل طير. ايوه token هون، 2 3 4 يا اعطونا اضرب على الخمسة، على الخمسة، على الخمسة، بدنا 5 5 token يا جدك. الو يهديك ربي، كله صفر. حظ بيض، حظنا بيض من على الصباح يا شباب، مو طبيعي الوضع. طب شو اعمل هيك؟ 2. تا شوف لما بيجوا على الخمسات هدول هون احسن بكثير. ها نشوف لاحظت من شوي جمعت كثير ال100 بصوا 100 بسرعة. Okay هات لنشوف. ايوه حتى 5 token، لا 5 token، 5 token ما في. نعمل هيك لنشوف. الحظ الزفت يا جماعة. يلا شوف هالمرة زبالة زبالة الحظ من الصبح. Okay هون 2 token. لا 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 هيك الوضع معلم مو باللوزة الوضع. What ايش هذا؟ ايش الحظ الزفت؟ لا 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 معلم، ما حظ بهذا الحدث عن جد يعني الزبالة. اها ها شوي 2 token من هون، 2 token من هون، يعني بلش الوضع يصير باللوز ولو. Okay bro هات اشوف. لا مو حلو، مو حلو. اوبا ها 2 2 حلو. لا هيك كم صار عنا؟ بلشنا نوصل ال 400. ها 2 بس، يعطينا 5 ولو. ايوه لا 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 ما خلص، انا فقدت الامل من هذا الحدث، فقدت الامل من هذا الحدث يا شباب، فقدت الامل منه يا جدك. يا الو الو ايش هو هذا؟ ايش هو هذا؟ طلع 5 token على الوحدة على ما شفت. يا 5 2 اللوز. حلو، بلش وضع يصير تمام. ها ايوه ايوه طبعا ما راح اجيب، ما راح اجيب هدول الشيئين الرقصة وال skin، لما يمكن يطلعوا لي معلم، لانه ما بعرف راح يطلع لي، بس يعني ممكن يطلعوا ما بتعرفوا. اوه بلش ال token يصير باللوز. لا لا كنت ماشي منيح. ها لا اها okay 2 3 حلوات كانوا هدول. يلا بدنا شيء، بدنا شيء 5 ب 500. لا ما يمشي الحال هيك ابدا. 5 اها هي حلوة، اعطونا 5 وصلنا 500. يلا ما باقي لنا شيء. لك ثواني ما شفت الاشياء الباقي موجودة فيها. والله في هون رقصة، رقصة شو في ثلجة وما عندي اياها كمان. حلو يلا نحاول نجيب الثلجة كمان. ايوه ايوه يا جميل اضرب يلا. 5 حلو. لا خلاص مش رح، ليش كترت معلم؟ ما كنت حابب اجيب الرقصة كمان، نجيب الرقصة كمان. فشو رايك؟ اوبا لا والله جبنا كثير. okay نجيب ثلجة اول شيء، ثلجة حلوة. نجيب ال sniper، راح ندخل نجربه. فيه ال sniper فيه ذخيرة وسرعة الحركة. عندنا هون الرقصة هي كمان نعملها تزويد. يا سلام ايه الحلاوة دي. تيو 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 تيو. حلو نجي لهون نلبس الرأسة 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 الرأسة. شو نحط؟ والله ما اعرف شو نحط، شو نحط؟ نحط هي. يلا جو. ونجيب ال skin، skin العيد. صراحة skin العيد انا صراحة عجبني، بس شوي الطاقية هي اللي ما عجبتني. شيء الحلو معلم بالسكنات نقدر يعني نشيل هالطاقية، ما بعرف انا شايفة ما عجبتني كثير، بس ولكن هيك skin كامل، skin كامل باللوز. بس انا معلم تعرف طول بالك طول بالك. انا يعني شفت الطاقية وهالشغلات، انا بدنا نعمل شوية اضافة بسيطة لل skin. شو رايكم؟ نحط له هيك. يا سلام، شوف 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 شوف، خلاص ال skin تغير بشكل يعني شو ب 360 درجة حبيبي والله. okay خلينا ندخل نشوف معلم، ندخل نشوف ال sniper بنفس الوقت، نشوف ال skin وال sniper والرقصة سوا. نشوف ال sniper اللي جبناه الجديد. ايوه يا جميل. يا ول خلاص علقت معي. ها حلو. okay عندنا هون snipe. اوه شوف ال skin عم بيطلع فيه effect. damn حلو. شوف الرقصة. قول لي نط يمين يسار يمين يسار. حلو والله حلو. يمين يسار يمين يسار. okay نشوف الشباب هلا الموجودين بالتدريب، نعطيهم headshot هيك باللوز. شوف الوضع. لا انا راح اعطيهم headshot. ابو شريك 160. لك طول بالك ولا مصحصحين من الصبح. وهذا ال sniper هو عادي okay، بس فيه دم، فيه طلقات زيادة يعني، بس 10 طلقات هون فيه، وفي يعطيك سرعة شوي، سرعة حركة اكثر شوي لما تمشي هيك، لما تمشي بال sniper. والله مبين انه سريع اللاعب شوي. بالنسبة لل damage ما بغير شيء فيه. okay على حاله. شو ما طلع هذا؟ ما طلع يا ولد. هذا فوق. اي ايوه. ونشوف الثلج باش الو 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 شباب طول بالكم. ايش بت اوه الثلج. اتذكر الثلج كانت نزلت بحدث قديم، بس يعني انا ما حد ما جبته والله، ما اعرف كيف صراحة يعني. السلام عليكم. يا الهي بلقلق ملقلق اخونا. okay طيبين، هيك بتكون انتهى مقطعنا اليوم. ان شاء الله استمتعتوا معنا بهذا المقطع. بالنسبة لل sniper يعني ما فيه يعني السمات العادية مثل ال damage والسرعة وهذول على حاله، فهمتوا علي شلون؟ بلوز. وعندنا ال skin والرقصه اللي شفناها مع بعضنا. نتمنى لكم يوم سعيد ونشوفكم على خير، وكل عام وانتم بألف خير.